معكم نادية الفتيحة من المملكة السعودية. أنا كنطلب من صاحب الجلالة الملك محمد السادس، كنطلب من الناس ديال الفيسبوك، وكنطلب من الجمعيات، وكنطلب من الناس المسؤولين أنهم يوقفوا معايا ويساعدوني، لأنني أنا جيت هنا باش نخدم، يعني باش نخدم على خوتي وباش نخدم على دارنا. أنا وحدة بنت العروبية، ما قارية، ما عارفة المدرسة، ما عارفة حتى شي حاجة، ولكن أنا يعني اضطريت أنني نحاول ندير هذا الفيديو هذا غير باش ننقذ راسي، لأنني أنا هنا دابا في أزمة، وأزمة كبيرة. يعني ما خليت شي باب اللي ما دقيتوش. أول شيء أنا جيت 25 شعبان 2016، 25 شعبان 2016، كانت ما عقلتش شحال كان في الشهر الفرنسي. انا جيت عند واحد الكافل هنايا اللي هو اللي سميتو ظهران احمد الغامدي. فاش جيت هنا ولا السيد كيحيد عليا المكيف ولا كلشي مرض، مشاو دوني لعند الطبيب، دار ليا كي كيماوي. ثاني حاجة منين سميتو شافوا العملية ما نجحاش، دوني لمركز الشرطة. جلست في مركز الشرطة 5 ايام، خرجوني مركز الشرطة، مشيت للسفاره. يعني من 6 شوال وانا عايشه في التكرفيس، كل نهار كنعيش في بلاصة، وكل نهار كنمشي للحرم، نعست قدام الجوامع، ما خليتينا سميتو. دفعت الامارة، هالورقه ديال الامارة، هالورقه ها هي ديال الامارة باش تعرفوا لا سميتو هنا راه كاين الظلم ديال بصح. هالورقه الثانية ديال هيئة حقوق الانسان. اليوم مشيت للشميسي اللي هو سميتو الادارة الوافدين اللي كاينه في الشميسي، كاينه ما بين مكة وجده. مشيت لتما قال لك انت ما عندك ما ديري عندنا هنا، الا بغيتي سميتو غتدخلي دوزي 15 يوم ولا 20 يوم ديال الحبس. جيت من تما شدوا لي عاوتاني البوليس هما اللي بقيت فيهم تما الدورية، شدوا لي الطاكسي. جيت لشرطه السامر، حي السامر، من 12 وانا عندهم حتى للجوج. ملي توصلت الحل عباد الله. انا كنطلب منكم باش ترحموني، يعني انا ما باغا حتى شي حاجة، باغا غير ندخل لبلادي، ما بغيت حتى شي حاجة اخرى. ملي وصلت لسميتو بقيت كنتسنى تمايا الوقت اللي جا الضابط اللي كان عنده الملف ديالي، قال لي غدا الصباح جي ولا يجي معاك شي حد من السفارة. الغريب في الامر هو ملي نمشي للسفاره القنصل كيجري عليا لبرا وتيشبع فيا معيور، تيقول لك لا ما نجوج معاك. علاش؟ لان في الاول فاش مشى معايا محمد كلزم المكتب العمل، ها الورق ديال مكتب العمل، ها الورق ديال مكتب العمل. فاش مشى معايا محمد كلزم مكتب العمل كيطالب كيقول لي جيبي لي 3000 ريال، انت كتمشي 1000 كيلومتر وكتجي لمكة. منين باغا؟ قلت له انا منين ما عنديش منين غنجيب لك هاد الفلوس هذا. قال لي الا بغيت توجديهم لي غتوجديهم لي. الغريب في الامر هو اليوم اللي 27/9 ملي مشيت لعندهم ولا كيجري عليا عباد الله، تبداو كيفكوا فيها عباد الله هما اللي يحبسوه. انا دابا عييت ومريضه وبغيت غير ندخل لبلادي، بغيت غير ندخل. يعني انا لحد الساعة دارنا باقي ما عارفينش اشنو واقع لي. اللي عارف شنو واقع لي هو اختي الصغيرة. انا دارنا لحد الساعة حتى شي واحد ما عارف شنو واقع لي. انا دابا 3 شهور وانا عايشه في الحرم، كناكل في الحرم، كنشرب في الحرم. انا كنت تاكل غير الا شي حد فرق شي حاجة ولا صدق شي حاجة كنت تاكل منها. حتى باش تركب وتمشي لمكتب العمل كنطلب باش نمشي.